مرحبا شباب، وياكم عبد الرحمن مصطفى العزاوي من قناة عبدو دان تيوب. اليوم رجعنا لكم فيديو تحدي الالغاز للاذكياء. جبتها ان شاء الله. ان شاء الله جبتها. فلا تنسون اشتراك، like، subscribe و subscribe. هذن الحبشكلات تدعمنا وتريح نفسيتنا، وما نطول عليكم راح نبلش بالالغاز انا ومصطفى العزاوي. فكرة الفيديو، فكرة الالغاز، حيطلعوا لنا ايموجي بصفة حرف، يعني زاد حرف ويطلع لنا اسم الحيوان، خمن اسم الحيوان. فطالع لنا خشم، هذا احنا عرفناه شمبانزي. Oh my God، wow. الخشم، الايموجي مال خشم معناها شم، زائد البانزي يعني شمبانزي، مو صحيح؟ شمبانزي. الجواب شمبانزي. حلو، امورنا طيبة ضلعي. يلا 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 يلا، اللي بعده، اللي بعده اثنين. هسه هنا حنجيب العيد. خمن اسم الحيوان. هاي شنو هاي؟ شنو هذا؟ بوع. عرفته. شنو؟ جربوع. جربوع، هذا حيوان؟ ايه. مال. والله ما ادري، انا ما اعرف. هذا جر، تجر، هذا بوع. جربوع اتوقع، والله ما ادري ضلعي. جربوع والله صحيح. هذا حيوان اسمه جربوع، والله ما اعرف، قسم بالله ما اعرف. ما تسمع يقول لك جربوع؟ جربوع طلع حيوان الجربوع. احنا انا على بالي انه سبه. هاي رمضان. هذا عرفته. عرفت انت شنو؟ انا اريد اعرف. اقول لك قبل نصير ثاني اقول لك انت عايل. شنو عجبه؟ هاي رمضان مو صحيح؟ No God. رمضان ديناصور. دين، هاي دين تعتبر دين يا رجل. خمن اسم الحيوان. ما وحشي، حمار وحشي، حمار وحشي، هذا وحش يعني يعتبر. حمار وحش، حمار وحش يعني وحشي صح. حمار وحش، إيه حمار وحش، يعني حمار وحشي. اني نقطة وهو اثنين. يلا هاي طرح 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 اعطيه. ديك رومي، هذا جبنة رومي. هو اسمه جبنة رومي؟ هذا جبنة رومي، جبنة رومي، ديك رومي، ديك رومي. حلو حلو. لا ديك رومي، اي ديك رومي. والله مخ ابو العبد تعادلنا. والله مكانك تعادلنا، انا المفروض يودوني لليابان. يلا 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 يلا، السؤال السادس. حيوان. جاموس. جاموس. شوف بسرعة، اول بعدني ما كرهت الموس، بعدني ما شفت الموس. ول يا رجل ول. ثلاثة. هذا سباق السرعة. اي سباق السرعة حرفيا. جاموس يا لوتي. اضحك العن، اضحك اضحك. يلا سبعة. قبل اقول ما علي علاقة. اي بس اقرا. هاي شنو هذا؟ كاف وحب. ما انا هقول لك ازاي. كلب. ها لب، هاي لب يعتبر لب. يا حظي ايش قد احنا اذكياء. السؤال اللي بعده، هاي ما 3-2 بعدنا. سنجاب. السنجاب، اي والله سنجاب. 4-2. ما تقول لي انت شنو؟ بعد ما قرأت حتى ما ركزت بقى. السن ضفت له جاب. ضفت له جاب. 4-2. 4-2 انت مو صحيح لو انت اكثر. ما صار 5. ادم انت عود يعني رتبها من هناك. X. هاي شنو هاي؟ عرفته. انت عايل. فيل. فيل. اي والله فيل، والله فيل. يا ربي ايش قلبك. بس هي مو غلط حاطين في وهي بس هو بس فاء هم حاطين هنا يعتبر. فيل والله فيل. احا شبعنا طن خسارة والله العظيم. خمن اسم الحيوان. عرفته. ماعز. ماعز. ماعز ماعز، اعطيتني اياه حرام. ماعز والله صحيح. شلون غلبني والله العظيم. ركز ركز عليها ابو العبد. سمكة سمكة، هذا سم وهذا ك، سمكة سمكة. صعدت الأربعة. سمكة سمكة سمكة. بطريق بطريق بطريق، والله ما خليك تاخذ بس. 5 صرت. يلا بالعافية. بطريق. ثعلب. سبقني انت سبقني. وهي طلعت لب لب وانا ثعلب. هاي الى نقطة والى نقطة، يعني انا صرت 6 وانت صرت 7. ثعلب لب لب. حلو حلو. لا جميلة جمال، حنجيب عيال. غراب غراب، هذا اب. ايه غراب والله العظيم صحيح. 8 صار. ديم يا رجل. زرافة. ايه زر، هذا زر زرافة. مخ شغالة مش بتنام. مخ يا اخي، مخ مخ، هذا مخ، هذا مخ. زبوك. زرافة. عقرب. والله لا اقولها. ديم. عقارب، مو عقرب، عقارب. ايه هذا قارب، عقارب، بس عقرب هم تجي نفس الفكرة. عقارب ايه صحيح. عقارب. خنفسانة. سؤال 17. خنفسانة فاقة. هاي شو يسموها؟ فازة يعني اظنها. خنفسانة فازة، خنفسانة اظنها، خنفسانة. خنزير. خنزير هذا. اسد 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 اسد. مخ شغالة مش بتنام. عنكبوت. بوت هذا عنكبوت. عنكبوت. خليني اشوف يعرف ولا لا. عنكبوت عنكبوت، صمت عليه. هذا حذاء، لا مو حذاء، قندره، لا مو قندره، هذا عنكبوت. ضباب. ضباب. ديم صار. قال عصفور. 4 4. اخرها بالانجليزي يعني 11. عصفور. عصفور. قاموس. لا مو قاموس، حيوان يقول لك. ناموس. ناموس. مخي قلج والله العظيم. ناموس. انا الجواب انت تفكر. انا لساتني راسي كان يوجعني والله. هذا شنو؟ شنو هذا؟ جراد. والله اظن جر اد. والله صار شكله ايش فيك؟ مخي وقف. والله دمج. لك قبل شوي حشاها. ده يتذكر انا ايش قلت؟ والله قلت ناموس بداخلي. طين كتل كتلني كتل. صار ما ادري 100 قرن حاليا، قد نقاطك ما ادري والله. فار. نار. فار. لا شنو هذا عجبه؟ سلحفات. سلاحف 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 سلحفات. يا اعتبرني نص نقطة. اخيرا حليت اخر سؤال والله العظيم. يعني damn يا رجل، والله ما damn يا رجل، الا ضربت راسك 15 ضربه. لكن انت شنو، انت ما تقول لي مهكرها للفيديو؟ اضحك العن، اضحك اضحك. والله مسابقة حلوة والغاز حلوة تنمي العقل يعني. تنمي العقل اي، وانا اكتشفت بهاي المسابقة انه انا ما عندي عقل. والله كلش حلو الفيديو. ما اعرف عجبكم ما عجبكم، انتم اكتبوا لنا تعاليقكم وتابعوا قناتنا، وان شاء الله ننزل لكم فيديوهات بالمستقبل القادم. في امان الله، peace.